سيلفي، انت فتحت الموضوع مع ابوها لمسرة ولا لسه؟ والله ما فتحت الموضوع معه، خايف البنت يعني ما توافق علي. ليش مستقل بحالك؟ المرة أرملة وانت لساتك شب عزابي وعين الله عليك. سيلفي، اذا بدك تقبرني انا بستفهم لك منها. ها اختي لا بدنا نروح نستفهم ولا شيء، النسوان بيروحوا دغري بيطلبوها رسمي، اذا وافقوا وافقوا، ما وافقوا يصطفلوا. يو، والعده خالتي نجميه. صحيح والله العمى على النسوة، انا نسيان العدة عندهم بعد التصليحة. مطيع قصدها زينب ماسكه المرة عدة جوزها بعد ما مات. ايوه فكبروا بابا انتوا والعده. الو. الو، مرحبا يا اختي، هون بيت مطيع؟ ايه هون بيت مطيع، مين بده اياه؟ انا مرت ابوها لمسرة. سيلفي، مرت ابوها لمسرة وحياة الله، تعال اسم الله عليك. الو. الو، مرحبا. انت مطيع؟ ايه انا مطيع. بزمتك انت مطيع. بذمتي انا مطيع. قول والله انك انت مطيع. يا اختي قسما بالله العظيم انا مطيع. خلص يبعت لك ليه، انا صدقتك. اسمع، امي بدها تحكي معك جوز كلام. امي باين عليه درويش. ايه والله كثير درويش. الو. الو، مرحبا ابني. انا امه لمرت ابوها لمسرة، عرفتها؟ ايه خالي عرفتها. ابني، انا الي معك جوز كلام، بدي احكي معك من راسي لراسك براسي حجة، بس مشان شو؟ بخصوص مسرة. فهمت علي ما هيك؟ ايه فهمت عليكي. انا جاهز، امتى بتحبي؟ الساعة 8 بالشيخ سعد جنب المقام. ماشي على عيني. مع السلامة ابني. وعدته جنب المقام مشان يتبارك الحكي. يا رب يرحمك يا حيدر.